والله يا جماعة أقسم بدين الله النادي الأهلي بيقدم عظمة. ما أعتقدش إن ممكن فرقة في مصر تعرف تعمل اللي هو بيعمله. النادي الأهلي حرفيا خد فرق الخليج كلها ورا مصنع الكراسي. يعني ما سابش فرقة من الخليج اتريقت عليه غير لما خدها وجايب منها أطفال كمان. النادي الأهلي نازل هو عارف عايز ايه من الماتش، باستثناء بقى هو وسط جمهوره أو لأ أو على ملعبه أو لأ. النادي الأهلي في كأس العالم أي فرقة في الخليج بيقابلها فاوريدي هي معاه اطفال دلوقتي. الهلال، الاتحاد، عندك العين. دي ما بقتش عين خالص، دي بقت غين. يعني الله يكون في عونهم. الاهلي بجد بيقدم اداء مفيش اجمل من كده، مفيش احلى من كده. انا بصراحه مش لاقي حاجه اقولها، يعني انا هطلع ابالغ في ايه او اكدب اقول ايه؟ باستثناء الجون جه غلطه ولا لا، الاهلي حتى لو ما كانش المدافع غلط او لعيب نص الملعب ده غلط كان هيجيب جون. الاهلي نازل من اول دقيقه هو عايز يجيب جون. فلو هنقعد 3 ايام مع بعضينا انا هكسب، يعني هكسب. مش هتروح غير اقل حاجه 3-0 زي ما انت شفت كده. ما شاء الله ما شاء الله، الفرق بتصرف مليارات وملايين، يجي النادي الاهلي بكام لعيب. ما يعني انت لو حسبت اصلا، لو حسبتها ك... كارقام لعيبه بتاخد فلوس هنا او هنا، او قيمه تسويقيه عند النادي الاهلي والنادي العين، فانت بتقارن السما بالارض. بالرغم من كده الاهلي بيحط على اي حد، اي حد بيقابله بيحط عليه. تعال انت من اني بلد في الخليج عشان كلها بتتاخد، هو الاهلي بيعمل كده. الاهلي بصراحه شرف مصر. مش هنضحك على بعض، الاهلي لما بيبقى حلو بنقول حلو، الاهلي وحش وعنده سلبيات وعيوب بنطلع وننتقد. انا اقول الاهلي حلو طالما ما بيلعبش الزمالك، انما قدام الزمالك والنبي لو احلى فرقه في الكون هقول وحشه. ده يعني دي العقليه بتاعت الزملكاويه، مش عقليه الزملكاويه، دي عقليه الانتماء. اصل انت مش هتكون بتلعب ضدي وقدام الفريق يعني قدام فريق انا وهطلع اقول انك حلو. يعني ما فيش اهلاوي هيقول كده وما فيش زملكاوي هيقول كده عشان ما نضحكش على بعض. فدي نقطه نقفلها. نيجي لامام عاشور اللي حاطط جون من وجهه نظري يعني حلو قوي، حلو قوي قوي قوي. يعني الكرة اللي انت لو شفتها طاهر بيها لعب اللي تشيب باص، لا حاجة حلوة قوي، حلوة قوي. يعني طاهر بيقدم اداء مميز قوي، والراجل ساكت وما بيتكلمش والعب حاضر، تعالى اقعد دكة حاضر، لا بره القايمة حاضر، ما بيتكلمش بصراحة، بينزل يأدي. يعني فترة حلوة قوي لطاهر وفترة احلى لرامي ربيعة. رامي ربيعه اللي الاصابه بعدته كتير قوي عن الملاعب، الاصابه خسرت النادي الاهلي لعيب بحجم رامي ربيعه، وخسرت مصر مدافع بحجم رامي ربيعه. يعني تخيل كده لما الونش كمان يرجع ويبقى جاهز ان شاء الله ويرجع لمستواه، يبقى عندك رامي ربيعه، محمد عبد المنعم، الونش. عندك يعني 3 مدافعين هم احسن من بعض. يعني بصراحه انت خط دفاع مصر هيبقى في امان ان شاء الله يعني. فبصراحة النادي الأهلي شرفنا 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 بأمانة والله العظيم، رفع راسنا. قدم أداء رجولي. خد كاس الانتركونتيننتال، وصل نص نهائي، وخد 2 مليون دولار يصعد من نص نهائي يوصل نهائي قبل ريال مدريد. فبصراحة واجهة مشرفة. عايز اقول لكل اخواتي مبروك. نادي الاهلي اي حد بيقابله هياكله. وزي ما يعني زي ما قالوا الاهلي وقعته ما بتطولش، ده بجد والله العظيم. اقسم بالله انا زملكاوي، اقسم بالله زملكاوي، ومش بقول الكلام دوت عشان خاطر ريتش او الكلام ده، لا الكلام ده فعلا حق. وعلى فكره برضه عشان ممكن الناس تبقى فاكره ان انا لابس الفانيلا دي وانا اهلاوي، اقسم بالله انا زملكاوي. فمبروك للنادي الاهلي، مبروك لاصحابي الاهلاويه واخواتي الاهلاويه، شرفتونا.